السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير. نصاوب نشارك معكم هاد الرغيفات معمرين تيجوا مفوهين من الداخل، وثاني حاجة كيجيو العمارة باينة فيهم مع واحد البريدات. هنا راه مازال خاصني ناولو كما كنقولوا، ما عرفتش كيفاش كيقولوا. شوفوا تبارك الله واحد الرغيفات كيجاو معمرين فاعلين تاركين اقتصاديين. وهنا كنت راه صايمه يعني الخميس البارح، اليوم راه الجمعة، يلا كنمونطي معكم هذا الفيديو هذا. مع البارح ما ساليتش هذاك الشيء. المهم الرغيفات تبارك الله جاو فنين ما شاء الله، ما شهيتكم فيهم. اللي كتوحم تسمح ليا، واللي قريبه عندي مرحبا والف مرحبا. شكرا للمتابعين ديالي العزاز داخل الوطن وخارج الوطن على المشاهدة ديالكم. مرحبا. كما كتشوفوا هنا عندي ال courgette، الفلافل الحمراء، فلافل الخضراء، البصله كما كتشوفوا. يعني اي واحد اي دار فيها هذا الشيء هذا. وبالنسبة كندير فيها زويته وغادي ندير فيها شوية الملحة وغادي نجهد عليها البوطه، نخليها انها تسميتو تشحر مزيان. من بعد كما كتشوفوا كان من بعد ما تشحر طاحت لي الخضرة، زدت الفلفله حمراء، الكمون، قزبور، حبوب، عندك الخرقوم، عندك شوية السودانية والشحمه حتى لاخر لحظة كما كتشوف. من بعد ما طاحت والمليحه ضروري صافي. هنا غادي نزيدو صافي راه طاحت هنايا، وزدت واحد المعلقة ديال سميتو ديال المركز ديال الطماطم، راه هي ما تشدت ليش ولا ما بانت لياش. هنا صافي راه غادي نطفي، وزدت عليها المعدنوس. هنا تبارك الله يلاه كيكون طحنتو وكيعطي واحد الريحة ملي كيكون جديد زوين. هنا بالنسبة للعجينه راه سهلة، déjà انا خديت 500 غرام ديال الدقيق ابيض خاص بالحلويات، وخديت 250 غرام ديال سميتو ديال الدقيق فينو، عندي ديال فينو. درت مليحة وشوية ديال العسل وقبيصه ديال الخميره ديال العجينة صافي، وعجنتها وخليتها ارتاحت. من بعد كما كتشوفوا راه انني كورتها، اي واحد كيعرف هاد المرحلة هذه. هنا غادي نطلق الاولى، غنشارك معكم واحد الوحيدة كيفاش باش تجيكم العمارة في بلاصة وحده وتجي باينة، وان العمارة ما كنشداش نشتتها كاملة، كنخليها في بلايصه وحده صافي. الطريقة راه ساهله بحال المسمن ال carré اللي كتشوفوا. غادي نزيد الثانية، ما ندير فيها حتى شي حاجة من غير هذاك الزيت اللي فيه التحميره او الفلفله الحمراء او البابريكا، كل واحد اش كيقول ليها صافي. هذه هي الطريقة كما كتشوفوا. تنقول لكم ما تنساونيش بال like والمتابعة وال partage وحركه l'explo، شي abonné وشي تعليق زوين صافي. هنا سرحتها فوق ال papier cuisson وتنديرهم كيطيبوا على خاطرهم، وتكون باش يجيوكم مسمنات زوينين ومحمرين وذهبيين. ديروا فيهم العسل au même temps حتى الطياب راه كيلعب دور. كما كتشوفوا راه البوطه خاصها تكون ناقصه ويطيبوا على المهل، اي حاجة كطيب على المهل والا عندها سميتو. شوفوا تبارك الله كيفاش كيجيو محلولين وكيجيو المذاق ديالهم زوين، ماشي بانك جهد البوطه وطيب ليا المسائل وحطها، يعني ما كتحسش بواحد البنه واحد سميتو، كتستمتع ماشي حاجة بانك ملي كتصايبها. ايوا حتى لهنا راه اللي عليكم عارفين شنو ديروا. مع السلامة.